الفيديو غادي نحاول نشرح لكم ثلاثة ديال النقاط ضروريين فين ما كنسمعوا شي موتور او شي طوموبيل او شي حاجة اللي فيها المحرك الا هو كنسمعوهم معاهم، والاغلبيه ديالنا ما كيعرفوهمش وما كيعرفش شنو هو الدور ديالهم. في هذا الفيديو غادي نعطيك هاد ثلاثة الاسرار باش ترجع فين ما تسمع شي طوموبيل تعرف شنو كيبغيو يقصدوا. اول حاجة اللي هي ال cc، السعة ديال المحرك. ثاني حاجة اللي هي ال horse-power، يعني العدد ديال الخيل. ثالث حاجة نيوتن. هاد الثلاثة اللي قلت لك كاملين بيهم مرتبطين مع بعضياتهم بحال حلقة واحده، واحد كيكمل الاخر. باش تفهم اكثر بقى معايا نشرح لك كل واحد شنو هو الدور ديالو باش تفهم مزيان. غادي نشرح لكم اول حاجة اللي هي السعة ديال المحرك. السعة ديال المحرك كنرمزوا لها بال cc، كتعبر ب centimètre cube، اي cylindre هذيك الدورة ديالو، هذاك هو العبار ديالها. دابا مثلا نقولوا الطراسر 900 cc، كنسمعوا الطراسر 900 cc، يعني فيها ثلاثة سيلندر. ثلاثة سيلندر ها هما مثلا، ها هما، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه. اذا كل سيلندر فيها 300 centimètre cube. اذا جمعنا ثلاثة سيلندر، 300 300 300 هي 900 cc. هذه اول حاجه، يعني الحجم ديال المحرك واش كبير ولا صغير. ثاني حاجة اللي هي النيوتومتر. النيوتومتر كنعنيو بها تسارع، بمعنى هذا الموتور هذا مثلا كيطلعنا مثلا 300 كيلومتر في الساعه، خصنا نعرفوا النيوتومتر ديالو واش طالع ولا هابط. اذا كان النيوتومتر ديالو طالع فراه هو يقدر مثلا يوصل لها مثلا في 3 ثواني مثلا، غا مثلا. واذا كان مثلا النيوتومتر ديالو هواد راه غادي يوصل لها مثلا في 20 دقيقه. 20 دقيقة هو ماشي يلا يوصل عندك 300. تفهمنا؟ هذه الحاجة الثانيه. ندوزو للحاجة الثالثة واللي هي الخيل. الخيل ديال الموتور. الموتور مثلا شحال فيه ديال الخيل؟ هذا الخيل هذا هو اللي كيعطينا الموتور واش نقدروا نمشيو به ديك 300 اللي قلنا. مثلا نقولوا موتور فيه 190 د الخيل او 250 د الخيل، هذاك هو مثلا شحال يقدر يوصل كيلومتر في الساعه. مثلا واش يقدر يوصل 250، 230، هذه كنقولوها ملي كنبغيو نقولوا مثلا top de moteur شحال غادي يوصل. اذا تفاهمنا، اول حاجة قلنا اللي هي السعة ديال المحرك، المحرك واش كبير ولا صغير. ثاني حاجة اللي هي محرك شحال فيه ديال الخيل، يعني شحال يقدر يوصل، واش 200، 250، 300. هذه الثانية اللي هي قلنا HP، الخيل. ثالث حاجة ديك 200 ولا 250 شحال د الوقت يقدر يوصل لها، هذيك هي اللي كنقولوا لها حنايا نيوتومتر، كنرمزوا لها NM اللي هي نيوتومتر. نعطيكم مثال بين السيارة وبين التراكس باش تفهموني 100%. انا حالف ما نخرج فيديو الا وتفهموا 100%. اولا غادي نشبروا مثلا شي طوموبيل، شي سيارة، نقولوا مثلا جولف 8. جولف 8 شنو غادي نجبروا فيها؟ محرك كبير، الخيل بزاف، قوة الدفع مناسب، يعني النيوتومتر قوة الجر ماشي كبيرة بزاف. بالعكس مثلا غادي نمشيو مثلا للتراكس، محرك كبير، الخيل قليل مره، يعني top السرعة ديالو مثلا غادي يوصلنا لديك 80، 70 مع 50 واقيلا هو اللي كيجي، ولكن نيوتومتر قوة الجر خيالي، زايد على الجولف 8 وزايد على الطوموبيلات كاملين. هذا كيعني ان مثلا عنده القدرة باش يجر ولكن ما عندوش السرعة باش يمشي بزاف. فهمت؟ هذا هو الفرق، يعني كل وحده والدور ديالها، كل وحده علاش كتعنينا. ولهذا ملي تسمعوا هاد الرموز هادو غادي تشاركوهم كاملين وغادي تعرفوا ديك المحرك شحال يقدر يمشي، واش محرك قوي ولا ماشي قوي، واش سريع ولا ماشي سريع. هذا علاش كنجبروا مثلا GS فيها الخارجة مزيانه وكتمشي واخا تعمرها بشحال ما عمرتيها مثلا ديال الثقل والحمل الزائد، كتمشي في اي عقبه في اي بيستا كتمشي مزيانه، ولكن السرعة القصوى ديالها يلاه كتوصل مثلا 220. العكس كاين مواتر اخرين اللي هما خفافين ومرة كيمشيو مثلا والحجم ديال الماكينة صغيرة وكيمشيو مثلا 240، 260 كيلو في الساعه، ولكن اذا عطيناهم ديك الوزن ديال ديك GS خارجه تمشي بها تمشي شي بها لان ما فيهاش قوة الجر. نتمنى تكونوا استفدتوا، وكيف العادة ديما الاستفاده، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعملوا الفائدة. تشاو.